في حمار شكله ضايع. عم بتقول؟ حمار محمل شكله ضايع. عكا دول ضايع؟ لوين كنت رايح؟ ما بتذكر. ما عم يخطر ببالك ولا اسم؟ هذا المحل ما له علاقة بماضيك. كتروا اللاجئين. قد ايه صار لك مش نازل على بيروت؟ كل اللي صار بهالزلمة إنه عمل حادث على طريق نحن ترددنا ناخدها، وبكل حالته قدر يمشي على سيارتنا وساعدنا نظبطها قبل ما يغيب عن الوعي. مش معقول كل هيدا صدفة.